تفت فؤادك الأيام فتى، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت. فكم ذا أنت مخدوع، وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك، لو عقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك السبيل إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العضب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض، ولا خدر بزينتها كلفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعت، وإن أعطيت فيه طول باع، وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست، وأفضل ثوبك الإحسان، لكن ترى ثوب الإساءة قد لبستا. إذا ما لم يفدك العلم خيرا، فخير منه أن لو قد جهلت، وإن ألقاك فهمك في مهاو، فليتك ثم ليتك ما فهمت. ستجني من ثمار العجز جهلا، وتصغر في العيون وإن كبرت، وتفقد إن جهلت وأنت باق، وتوجد إن علمت وإن فقدت. وتذكر قولتي لك بعد حين، إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحي، وملت إلى حطام قد جمعت، فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت. إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلت، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبت. ولا تختل بمالك واله عنه، فليس المال إلا ما علمت، وليس لجاهل في الناس معنى، ولو ملك العراق له تأتى. سينطق عنك علمك في ملاء، ويكتب عنك يوما إن كتمت، وما يغنيك تشيد المباني، إذا بالجهل نفسك قد هدمت. جعلت المال فوق العلم جهلا، لعمرك في القضية ما عدلت، وبينهما بنص الوحي بون، ستعلمه إذا طه قرأت. لئن رفع الغني
وأمال لأنت لواء علمك قد رفعت. وإن جلس الغني على الحشايا لأنت على الكواكب قد جلست. وإن ركب الجياد مسومات لأنت مناهج التقوى ركبت. ومهما افتض أبكار الغواني فكم بكر من الحكم افتضضتا. وليس يضرك الإقتار شيئا إذا ما أنت ربك قد عرفت. فماذا عنده لك من جميل إذا بفناء طاعته أنخت. فقابل بالقبول لنصح قولي فإن أعرضت عنه فقد خسرت. وإن رعيته قولا وفعلا وتاجرت الإله به ربحت. فليست هذه الدنيا بشيء تسوءك حقبة وتسر وقتا. وغايتها إذا فكرت فيها كفيئك أو كحلمك إذ حلمت. سجنت بها وأنت لها محب فكيف تحب ما فيه سجنت. وتطعمك الطعام وعن قريب ستطعم منك ما فيها طعمت. وتعرى إن لبست لها ثيابا وتكسى إن ملابسها خلعت. وتشهد كل يوم دفن خل كأنك لا تراد لما شهدت. ولم تخلق لتعمرها ولكن لتعبرها فجد لما خلقت. وإن هدمت فزدها أنت هدما وحصن أمر دينك ما استطعت. ولا تحزن على ما فات منها إذا ما أنت في أخراك فزت. فليس بنافع ما نلت منها من الفاني إذا الباقي حرمت. ولا تضحك مع السفهاء لهوا فإنك سوف تبكي إن ضحكت. وكيف لك السرور وأنت رهن وما تدري أتفدى أم غللت. وسل من ربك التوفيق فيها وأخلص في السؤال إذا سألت. ونادي إذا سجدت له اعترافا بما نداه ذنون ابن متى. ولازم بابه قرعا عساه سيفتح بابه لك إن قرعت. وأكثر ذكره في الأرض دأبا لتذكر في السماء إذا ذكرت. ولا تقل الصبا فيه امتهال وفكر كم صغير قد دفنت. وقل يا ناصحي بل أنت أولى بنصحك لو بعقلك قد نظرت. تقطعني على التفريط لوما وبالتفريط دهرك قد قطعت. وفي صغر تخوفني المنايا وما تدري بحالك حيث شخت. وكنت مع الصبا أهدى سبيلا فما لك بعد شيبك قد نكثت. وها أنا لم أخض بحر الخطايا كما قد خضته حتى غرقت. ولم أشرب حميا أم دفر وأنت شربتها حتى سكرت. ولم أنشأ بعصر فيه نفع وأنت نشأت فيه وما انتفعت. ولم أحلل بواد فيه ظلم وأنت حللت فيه وانتهكت. لقد صاحبت أعلاما كبارا ولم أرك اقتديت بمن صحبت. وناداك الكتاب
الباب فلم تجبه، ونهنهك المشيب فما انتبهت. ويقبح بالفتى فعل التصابي، وأقبح منه شيخ قد تفتى. ونفسك ذم لا تذمم سواها، لعيب فهي أجدر من ذممتا. فأنت أحق بالتفنيد مني، ولو كنت اللبيب لما نطقتا. ولو بكت الدماء عيناك خوفا لذنبك لم أقل لك قد أمنت. ومن لك بالأمان وأنت عبد، أمرت فما ائتمرت ولا أطعت. ثقلت من الذنوب ولست تخشى، لجهلك أن تخف إذا وزنت. وتشفق للمصر على المعاصي، وترحمه ونفسك ما رحمت. رجعت القهقرى وخبطت عشوا، لعمرك لو وصلت لما رجعت. ولو وافيت ربك دون ذنب، وناقشك الحساب إذا هلكت. ولم يظلمك في عمل، ولكن عسير أن تقوم بما حملت. ولو قد جئت يوم الفصل فردا، وأبصرت المنازل فيه شتى، لأعظمت الندامة فيه لهفا على ما في حياتك قد أضعت. تفر من الهجير وتتقيه، فهل عن جهنم قد فررت. ولست تطيق أولها عذابا، ولو كنت الحديد بها لذبت. ولا تنكر فإن الأمر جد، وليس كما حسبت ولا ظننت. أبا بكر كشفت أقل عيبي، وأكثره ومعظمه سترت. فقل ما شئت في من المخازي، وضاعفها فإنك قد صدقت. ومهما عبتني فلفرط علمي، بباطنه كأنك قد مدحت. فلا ترضى المعايب فهي عار عظيم يورث الإنسان مقتا. وتهوي بالوجيه من الثريا، وتبدله مكان الفوق تحتا. كما الطاعات تبدلك الدراري، وتجعلك القريب وإن بعدت. وتنشر عنك في الدنيا جميلا، فتلقى البر فيها حيث كنت. وتمشي في مناكبها كريما، وتجني الحمد مما قد غرست. وأنت الآن لم تعرف بعيب، ولا دنست ثوبك مذ نشأت. ولا سبقت في ميدان زور، ولا أوضعت فيه ولا خببت. فإن لم تنأ عنه نشبت فيه، ومن لك بالخلاص ذا نشبت. ودنس ما تطهر منك حتى كأنك قبل ذلك ما طهرت. وصرت أسير ذنبك في وثاق، وكيف لك الفكاك وقد أسرت. فخف أبناء جنسك واخش منهم، كما تخشى الضراغم والسبنت. وخالطهم وزايلهم حذارا، وكن كالسامري إذا لمست. وإن جهلوا عليك فقل سلاما، لعلك سوف تسلم إن فعلت. ومن لك بالسلامة في زمان، تنال العصم فيها إن عصمت. ولا تلبث بحي فيه ضيم، يميت القلب إلا إن كبلت. وغرب فالتغرب فيه خير، وشرق إن بريقك قد شرقت. فليس الزهد في الدنيا خمولا، لأنت بها الأمير إذا زهدت. ولو فوق الأمير تكون فيها سموا وارتفاعا كنت أنت.
وإن فارقتها وخرجت منها إلى دار السلام فقد سلمت. وإن أكرمتها ونظرت فيها بإجلال فنفسك قد أهنت. جمعت لك النصائح فامتثلها، حياتك فهي أفضل ما امتثلت. وطولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلت. ولا يغررك تقصيري وسهوي، وخذ بوصيتي لك إن رشدت. وقد أردفتها 9 حسانا، وكانت قبل ذا 106. وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرتا.